قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب غمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعله حجة لنا لا حجة علينا. اللهم ارفعنا به الدرجات وأسكننا به الجنات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارض عنا واكتبنا من المقبولين. اللهم ارض عنا واكتبنا من المقبولين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع غضبك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أصلح أبناءنا وبناتنا وأزواجنا وذرياتنا وشبابنا يا رب العالمين. اللهم اجعلهم صالحين مصلحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا وعلمائنا وأساتذتنا ومن له حق علينا يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك جهود القائمين على هذه الجامعة المباركة. اللهم وفقهم وسددهم وأعنهم على تعليم كتابك ونشر سنة نبيك وبيان هدايتهما للعالمين. اللهم وفق الخاتمين لتثبيت كتابك والعمل بما فيه يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير
بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب صدق الله العظيم. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، وحياكم الله يا شيخنا يا حبيب.